ازيكم؟ ايه الاخبار؟ يا رب تبقوا تمام. اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت عن تاريخ الكان اكس، واتكلمنا عن الفرق ما بين توصيلات الكان اكس والتوصيلات الكونفنشنال. اتكلمنا عن مكونات سيستم الكان اكس من سيستم كومبوننتس وسنسورز واكتويترز، واتكلمنا عن كل كومبوننت منهم بالتفصيل. اتكلمنا الحلقة اللي فاتت كمان عن التوبولوجي وازاي اقدر اوصل اجهزة الكان اكس بالثلاثة توبولوجيز المعروفين اللي هم ديزي تشين، ان اوت، وتري، وستار. طيب عشان نقدر نعمل بروجكت في اجهزة كان اكس، بداية من الباور سبلايز والسنسورز والاكتويترز، كم سنسور وكم اكتويتر هنحطه في اللاين، كم لاين جوه الاريا، وعندي كم اريا في السيستم، ايه هي الليميتيشنز بتاعتي في الاجهزه، في اطوال الكابلات، في كل حاجه. ده اللي هنتكلم عنه النهارده في الحلقه بتاعتنا. انا شريف سعد وده مجنون كان اكس. طيب الحلقه دي مهمه جدا جدا لنوعين من المهندسين: مهندس التسعير او مهندس التندرنج او المكتب الفني، ومهندسين التنفيذ. وانا عشان اشتغلت في المكتب الفني واشتغلت في الاكسكيوشن، بصيت في ورق وبصيت في رسومات وبصيت في اوفر وشفت التوبولوجيز اللي المهندسين كانوا عاملينها، اقدر اقول لكم من خبرتي الكامله اللي هنقوله النهارده في الفيديو. تمام؟ نركز مع بعض، كوبايه الشاي بتاعتنا، ونبتدي بسم الله. طيب خلينا نبتدي التوبولوجي. بكام جهاز عندنا ممكن اوصلهم مع بعض على خط واحد، وده هنسميه لاين، كان اكس لاين. تمام؟ طيب اي لاين بيبتدي بكان اكس باور سبلاي. خلينا نرسم الكان اكس باور سبلاي. وهنرمز له برمز البي اس. تمام؟ طيب تحت الكان اكس باور سبلاي ممكن احط عليه كام جهاز؟ ممكن احط تحتيه لغايه 64 جهاز. وخلينا نقول دلوقتي 64 جهاز، وفي اخر الحلقه هقول لكم معلومه تانية، بس خلينا مع بعض دلوقتي لغايه 64. فهنقول ان الباور سبلاي الواحد بيتوصل تحتيه لغايه 64 جهاز. فهنوصل الاجهزه بالشكل ده، وهنرمز للاجهزه برمز دي في اللي هو ديفايس لغايه الجهاز رقم 64. كده انا قدرت اوصل الاجهزه بتاعتي على الباور سبلاي، سواء سنسورز، سواء اكتويترز، سواء جيت ويز، اي جهاز. حد يجي يسالني ويقول لي طيب انا عندي في مشروعي اكتر من 64 جهاز، اعمل ايه؟ هروح داخل على لاين تاني. اللاين بيبتدي بايه؟ بباور سبلاي وتحتيه اجهزه، وليكن احنا عندنا 128 جهاز. فانا عندي 64 في اللاين الاولاني و64 في اللاين التاني. خلينا نرسم التو لاينز او اللاين رقم 2. هيبتدي برضو بالباور سبلاي، وهيبقى تحتيه جهاز الاولاني، الجهاز التاني، لغايه الجهاز رقم 64. خلينا نكتب ان ده لاين 1 وده لاين 2. طيب برضو ستيل عندي لسه اجهزه، عندي مشروع، عندي كوميرشال بيلدينج، عندي 50 دور. مستحيل يبقى عندي بس 128 جهاز، ده انا ممكن في دور واحد يبقى عندي 100 سنسور. تمام؟ ففي الوقت ده هبتدي اعمل لاينز تانية، لاين جنب لاين جنب لاين جنب لاين. طيب ممتاز. طيب اوصل لغايه كام لاين؟ عندي ماكسيمم اقدر احط في النتورك بتاعت الكي ان اكس كام لاين؟ اقدر احط لغايه 15 لاين. ففي الوقت ده بقى عندي 15 لاين في 64 جهاز. بس قبل لما نشوف المنظر بتاع ال 15 لاين، طيب خلينا نفكر في حاجة تانية. دلوقتي انا عندي سنسور في لاين 1 عايز يبعت لاكتويتور في لاين 2 يقول للاضاءة اللي عليه افتحي، او السنسور في لاين 2 عايز يبعت لاكتويتور في لاين 1 اضاءة يقول لها افتحي.
او سنسور في لاين، في اي لاين عايز يبعت جنرال اون لكل اللاينز. ازاي اربط اللاينز ببعض عشان يحصل تبادل للمعلومات اللي ما بينها او تبادل للداتا اللي ما بينها. فهنبتدي نحط الكابلر اللي احنا كنا اتكلمنا عنه في الحلقات اللي فاتت. هنحط لاين كابلر فوق الباور سبلاي الاولاني وهنسميه LC اللي هو لاين كابلر، وهنحط لاين كابلر في اللاين التاني. وطبعا هحط لاين كابلر فوق كل لاين لغايه اللاين ال15. هنعمل كده ونقول ده الباور سبلاي رقم 15، ودي الاجهزه اللي تحتيه دي في اللي هي الديفايس، وده ديفايس وتحتيه دي في، وده هنسميه لاين 15. هنحط فوقيهم لاين كابلر. طيب خلينا بسرعه نعمل زوم جوه اللاين كابلر. هنعمل كده اللاين كابلر كجهاز فيه 2 تيرمينالز، تيرمينال برايمري وتيرمينال سكندري. تمام؟ التيرمينال البرايمري هي اللي بتوصل الكابلرز ببعض. تمام؟ فخليني اعمل هنا بسرعه كده ال2 تيرمينالز موجودين هنا، ده البرايمري وده البرايمري وده البرايمري، وبوصلهم ببعض طيب وبعد كده هوصل التيرمينال السكندري بالباور سبلاي، التيرمينال السكندري بالباور سبلاي، التيرمينال السكندري بالباور سبلاي. طيب انا كده ربطت اللاينز كلها ببعض. طب هل كده اقدر اتبادل المعلومات اللي ما بين الخطوط دي كلها؟ لا. ليه؟ عشان الكابلرز مش جاي لها باور، الباور مش واخداه. حد هيسالني يقول لي طب ما هي اصلا واخده باور من الباور سبلاي. لا، التيرمينال السكندري مش بتديها باور، دي بتبعت من الباور سبلاي داتا عشان تتنقل من هنا لهنا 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 لهنا. طيب هتاخد باور منين؟ من البرايمري. هيبقى فيه باور سبلاي اللي هو الاريا باور سبلاي، يروح داخل على اول برايمري وهو خلاص بيوزع اللاينز ببعض. تمام كده اقدر اتبادل المعلومات واقدر ابعت سيجنال من اي لاين لاي لاين واخد الستيتس بتاعتها واعمل لها مونيتورنج من على الكمبيوتر واعمل كل حاجه. فكده النتورك كملت، فبقى عندي توتال 15 لاين في 64 جهاز. طيب المنظر اللي انتوا شايفينه ده اسمه ايه؟ اسمه اريا. وعشان نبرمج على ETS لازم كل جهاز من اجهزه الKNX يبقى ليه ادرس، والادرس بيبقى x.y.z area.line.device. فلما اقول الجهاز الاولاني ده رقمه كام؟ هو رقمه 1.1.1. الجهاز الثاني 1.1.2. الجهاز ال 64 هو 1.1.63. فانت قلت يا عمنا 64. طب ما هو الكابلر ده يعني وحش، يعني ما يتحطلوش ادرس، يعني كوخه. لا، يتحط له ادرس. ما هو اي جهاز موجود على اللاين بيتحط له ادرس الا الباور سبلاي مالوش، وممكن ما تحطوش على ETS، بس تعرف ان اللاين بتاعه هو لاين رقم كام، 1 ولا 2 ولا 3. تمام؟ ففي الوقت ده الكابلر هياخد ادرس 1.1.0. نفس الموضوع هنخش هنا. هيبقى انت دخلت في 1.2.1 وهنا 1.2.0 لغاية 1.2.63 وهنا 1.15.0 1.15.1 1.15.36 مش 36 اكيد 63. تمام؟ طيب
دلوقتي بقى عندي 15 لاين في 64 جهاز. هل ممكن احط اجهزة اكتر؟ ممكن تحط اجهزة اكتر. تابعوني عشان لسه هكمل مع مجنون KNX.